وبركاته. كنا بقينا اخر فيديو بقينا في الباكي LSU. بغا يقول لك هنا بلي كل باكي LSU اللي هي link state update دو تيب 4 الرقم ديالها هو 4، بلي كل باكي LSU كتحتوي على بزاف على باكي لا باكي ولا بزاف ديال لي باكي باكي LSU كتحتوي على بزاف ديال لي باكي LSR. داكوغ، يعني LSU كيكون وسطها بزاف ديال لي باكي وحده ولا بزاف ديال لي باكي LSU. علاش قلنا اولا الروتور ما غيبعث باكي LSU حتى غادي يكون استقبل واحد LSR. داكوغ، الوغ مثلا جوج ديال لي روتور هذا تيتبادلوا دي بي دي كيف ما قلنا ديسكريبسيون باز دوني. فهذا الروتور لقى بلي واحد الريزو ما عارفش عليه، لقى بلي الباز دوني ديال الروتور الاخر فيه واحد الريزو زايد بحيث انه ما عارفش داك الريزو فين كاين. كما قلنا بلي لو اس بي اف هو كيكريي واحد الشيما على كاع النيتورك اللي عنده، داكشي علاش كيتبادلوا دي بي دي وخصها تكون اونيك في الريزو كامل. داكوغ، الوغ ملي كيلقى واحد الريزو بلي هو ما عارفوش فهو كيرسل LSR لينك ستيت ريكويست كيطلب منه يعطيه دي زانفورماسيون على داك الريزو بالضبط اللي ما عارفش، وبالتالي كيرد عليه هو بواحد الباكي LSU اللي هي ابديت. داكوغ، كيرد عليه بديك الباكي LSU اللي هي ابديت، يعني كيرجع ليه شنو بغا، كيعطيه دي زانفورماسيون على حساب الريزو اللي طلب ليه بالضبط. يعني ما كيرجعش ليه، ما كيعطيش باز دوني كامله، كيعطيه فقط دي زانفورماسيون على داك على ديك لانفورماسيون اللي طلب بالضبط. بالنسبه قالك الباكي LSU utilisé pour répondre à un paquet LSR. كما قلنا ضروري الباكي LSR ضروري من ريكويست باش يوصلني ابديت، ما يمكنش يجي يصيفط لي ابديت وانا ما طلبت ليه والو. داكوغ، un paquet LSU peut contenir 11 types différents de paquets LSA. هنا ما تحاولوش تلخبطوا، قالك LSU ابديت كيكون في وسطها كتر، ممكن يكون في وسطها كتر من يعني كتر من ان باكي LSA. كل LSU كتكون وسطها LSA. داكوغ، كل ابديت كتكون وسطها LSA، حيت ان هاد LSA كتحتوي على فيهم هاد لي تيب من 1 حتى ل 11. داكوغ، 11 مرقبينهم من 1 حتى ل 11. واحد كتعني LSA ديال الروتور، جوج LSA ديال الريزو، 3 و 4 ديال لا ريكابيتولاسيون، و 5 ديال LSA اكسترن سيستيم اوتونوم، LSA او SPF ملتي ديفيزيون، وهذه ديفيني بور لا زون نوت سو ستابيل. بالنسبه لهاد 7 و 8 و 9 و 10 و 11 فهي في لي ريزو ملتي ملتي زون. بالنسبه لي ريزو ملتي زون، ملي كيكون في لي ريزو ملتي زون فهو كيطلب دي زانفورماسيون على هذا الشكل، كيطلب دي LSA على هذا الشكل هذا. اذا كل LSU ممكن تكون فيها واحد LSA ولا ولا اكثر من واحد LSA. داكوغ، يعني كل ابديت غادي يمشي فغادي تكون فيه معلومه من هذه المعلومات ولا كاع المعلومات، المهم اكثر من يعني اقل شيء غتكون فيه هي LSA وحده، واكثر شيء هي 11 LSA. هادشي اللي بغا يقول لك فهاد. هنا غنشوفوا البروسيس ولا كيفاش تيبدا لو اس بي اف لوبيراسيونيل ايطا اوبيراسيونيل ديال لو اس بي اف كيفاش تيخدم. اول ايطا تيكون فيها هي الايطا داون، يعني مازال ما اكتيفيتش بروتوكول او اس بي اف. يلاه مكونيكتي، يلاه لي روتور مكونيكتين، يلاه غندير راوتر او اس بي اف مثلا واحد، وغادي ندير اونطري وندير نيتورك وندخل لي ريزو ديالي. داكوغ، ملي كنبدا فانا اكتيفيت بروتوكول او اس بي اف الروتور، كندوز ليطا انيسيال. ليطا انيسيال هي ليطا اللي كيبداو يتبادلوا فيها، كيبدا الروتور تيصيفط فيها دي باكي هالو لي زوطخ روتور. داكوغ، الا كنا في اكسي مولتيبل، في اكسي بوين بوين يعني روتور مع روتور، فهو ملي كيلقى كيصيفط ليه هالو وكيرد عليه، يعني من انا اكتيفي بروتوكول او اس بي اف لي دو روتور، فهو كيدوز ليطا تو واي ديريكت، تيدوز ليطا اكشانج، تيبدا يبدل دي بي دي ديسكريبشن باز دوني، كيبدا يبدل لي دوني ديالو، كيصيفط ليه هذا تيصيفط ليه الباز دوني وهذا تيصيفط ليه الباز دوني، وكيشوفوا تيديروا سينكرونيزاسيون، يعني انه حيتاش ريزو ديريكتومون كونيكتي روتور مع روتور ما عندهمش النوتر. ولا كنا في روتور في ريزو ايثرنت، بمعنى اننا في ريزو كبير اكثر من واحد، اكثر من جوج ديال لي روتور،
فهو كيتسمى ريزو ايثرنت. داكوغ. اي عندنا اكثر من روتور، فهي كتبدا فحال هكا، كتكون في ليطا داون، انني مازال ما اكتيفيتش بروتوكول او اس بي اف. من بعد داكشي كندوز لليطا انيسيال، كنأكتيفي بروتوكول او اس بي اف، فهو كيصيفط دي باكي هالو في الريزو كامل. كل روتور كيصيفط دي باكي هالو ديالو، وكل واحد رد عليه فهو كيكرييه كوم فوازان، وكيصوب كيدير الكونتيغويتي دو فوازيناج. من بعد كيدوز الايطا تو واي. من بعد ما تيكريي فوازيناج، هادشي في ريزو ايثرنت، يعني اكثر من جوج ديال لي روتور. كيدوز ليطا تو واي. في ليطا تو واي كيبغي يحدد الدي ار والبي دي ار، كيبغي يحدد شكون هو الروتور ديزيني وشكون هو الروتور شكون هو الباك اب ديال الروتور ديزيني. الوغ غادي نشوفوا شنو هو المفهوم ديال دي ار و بي دي ار. حنا بغينا نفهموا بلي هاد ايطا داون، ايطا انيسيال، ايطا داون، ايطا انيسيال، ايطا تو واي. هنا غادي يبدا يحدد، يبدا يصيفط الاي دي ديال لي روتور، غادي يبدا يشوف شكون هو الدي ار بي دي ار. ايطا اكس ستارت، هنا غادي يحدد بالضبط شكون هو الدي ار وشكون هو البي دي ار. يعني في هاد ليطا هادي كيكونوا عارفين شكون هو الدي ار وشكون هو البي دي ار. داكوغ. في ليطا اكشانج، هنا تيبداو يديروا سانكرونيزاسيون ديال الباز ديال لي دوني، ديال الباز دوني، يعني انه كيصيفط ليه دي بي دي وهذا كيصيفط ليه دي بي دي، وكيشوف واش نفس لي ريزو عندهم. داكوغ. في ايطا لودين، ايطا لودين هنا فين تيبدا يصيفط ال اس يو الابديت، يعني كيصيفط ليه هذا، تيقول ليه تيصيفط ليه ريكويست، تيرد عليه بالابديت. داكوغ. كيوصل ليطا فول اللي هي ليطا الاخرى، حيت انه كيكريي ان طابل دو كونتيغويتي، والروتور تيوليو كامل لي روتور عندي في الريزو عندهم نفس لي زانفورماسيون، وعندهم معلومات على كاع الشبكه، ومكريين عندهم باز دوني سيميلار، اي انه عندهم معلومات على كاع الشبكه، على كاع الريزو ديالي، وعلى كاع لي شومان منين يدوز باش يوصل لي زوطخ روتور. ملي كنوصل لي طافول فهو كيسالي، وبالتالي كيكون عندي تيكون عندي تيكري ليا لي 3 طابل ديالي اللي كنا هضرنا عليهم. داكوغ. قالك لوغسكان روتور او اس بي اف انيسيالمون كونيكتي ا ان ريزو il tente de ملي لو اس بي اف تنأكتيفي لو اس بي اف، فالشي اللي كيبحث عليه هو انه يكري دي كونتيغويتي مع لي فوازان كما قلنا هنايا. ثاني شيء بروسيدي على ليكشونج دي زانفورماسيون دروتاج. في هذه المرحله هذه فهو كيبدا يبدل الدي بي دي ديالو، يعني ديسكريبشن باز دوني، لي باز دوني كيبدا يبدلهم. كالكولي لو ميوغوت كيكري طابل، كيكري طابل دغوطاج ديالو، وفي الاخر تيوصل للكونفيرجونس، بحيث انه تيولي عنده دي زانفورماسيون على كاع الشيما ديالو، كيولي عنده طابل وازيناج، طابل توبولوجيك، وطابل دغوطاج. كيولي عنده 3 ديال لي طابل. طابل توبولوجيك هو اللي تكون فيه عنده الشيما على كاع لي روت ديالو اللي عنده في الشبكه. داكوغ. هنا بالنسبه للدي ار او البي دي ار اللي هضرنا عليه، pour gérer le nombre de contiguïté et la différence. قال pourquoi دي ار بي دي ار او اس بي اف، علاش نستعملوا الدي ار او البي دي ار في الاو اس بي اف. قال لك باش نجيريو لو نومبر دو كونتيغويتي لا ديفيزيون دي باكي ال اس ا sur un réseau à axes multiples et le retour دي ار. داكوغ. حنا قلنا كل ال يو سي كتحتوي على بزاف ديال ال اس ا. داكوغ. Sur les réseaux à accès multiples, le protocole SPF sélectionne un retour DR comme point de collecte de distribution de paquets LSA envoyés et reçus. في ريزو ملتيبل اكسي ملتيبل، يعني ريزو ايثرنت ملي كيكون فيه اكثر ماشي بوان بوان، يعني ما يكونش عندي غير جوج ديال لي روتور، يعني في اكثر من روتور ريزو اكسي ملتيبل. فالو اس بي اف كيختار واحد الروتور اللي هو دي ار. علاش؟ باش يكون كمركز لجمع المعلومات، اي ان كاع ال اس غتمشي للدي ار، هو اللي غيفرقهم على كاع لي زوطخ روتور. علاش؟ حنا نشوفوا دابا، علاش نشوفوا هاد الشيما غتوضح لينا هاد المفهوم. بالنسبه للبي دي ار اي également choisi au cas le retour DR est défaillant. Tous les autres retours deviennent des other. بالنسبه للدي ار فهي designated router بالنسبه للونجلي، ولا روتور ديزيني فرونسي. فهو الروتور اللي غادي يبقى يجمع كانه الماتر، كانه ماتر اللي غيبقى يجمع كاع لي زانفورماسيون يفرق على لي زوطخ، هو اللي غيبقى يفرق المعلومات على لي زوطخ. بالنسبه للبي دي ار فهو باك اب
designated router. داكوغ، فهو الباك اب ديال دي ار. الا دي ار وقع عليه شي حاجه، يعني الا داك الروتور خسر ولا وقف ولا لو اس بي اف ديزاكتيفا ولا اي حاجه وقع في الدي ار، فالبي دي ار غيولي مسؤول، هو اللي غيولي يوزع، وبالتالي غادي يترقى وغيولي بي دي ار وغيولي دي ار. داكوغ. بالنسبه لي زوطخ روتور اللي عندي في الشبكه فهما تيكونوا دي ار ادر، يعني درادر تنقولهم درادر designated router others. يعني في حالة ما أن الدي ار مشى، ديك الساعة كيبداو يختاروا شكون هو الدي ار، وهي غادية بحال هكا. Un driver est un retour qui n'est le retour DR ni le BDR. D'accord. DR other هما les retours اللي ما هما لا DR لا BDR، فقط des autres retours. هذه هي الشيماء. في الأول يعني أول ما صاوبوا لو اس بي اف، فكان أن كل روتور ولا كل روتور كان اكتيفي فيه لو اس بي اف كيولي يصيفط دي باكي هالو، كيصيفط دي ميساج لكاع لي روتور. يعني ديك الساعة ما كانش شي حاجة سميتها دي ار ولا البي دي ار. يعني مثلا هذا الراوتر هذا الروتور هذا غادي يصيفط دي باكي، غيصيفط لهذا ويصيفط لهذا ويصيفط لهذا وهذا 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 يصيفط لكاع الناس. عاوتاني هذا ملي توصلوا الميساج خص يصيفط لهذا وهذا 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 وهذا. يعني اي روتور وصلته معلومه فهو كيصيفطها لجميع المعلومات، تيديروا لي واحد ديفيزيون، بالتالي كيخلقوا لي واحد الترافيك عالي في لي لينك ديالي ولا في الريزو ديالي، وكيتقلوا لي الريزو ديالي. هو معروف لو اس بي بالسرعه ديالو، حيت تيصيفط دي ميزاجور كل 10 ثواني. ولكن المشكل هو انه الا جا كل روتور يبقى يصيفط ديك المعلومه اللي وصلاتو لكاع لي روتور، مع ان هذا الروتور صيفطها لكلشي، الا ان هذا الروتور ملي غتوصلو غيصيفطها عاوتاني لكلشي، فهو غيخلق ليا واحد الترافيك عالي على الريزو ديالي. وبالتالي قال لك شنو غنديرو، غادي نديرو دي ار، غادي نكرييو دي ار او بي دي ار. داكوغ. غنكرييو دي ار او بي دي ار، وبالتالي كرياو واحد الروتور اللي هو مثلا هذا هو الدي ار وهذا بي دي ار مثلا. الوغ هذا عنده دي زانفورماسيون بغا يصيفطهم، غيجيو غيصيفطهم لهذا الروتور ديريكت. يعني ما غاديش يمشي يصيفط هنا وهنا وهنا وهنا، لا، فقط غيصيفط للدي ار، والدي ار غادي يشدو غيصيفط للبي دي ار ويصيفط لهذا وهذا وهذا وهذا. وبالتالي روتور واحد هو اللي غيبقى مسؤول على انه يوزع لي زانفورماسيون على لي زوطخ روتور. يعني اي روتور عنده شي معلومه فهو تيصيفطها للدي ار، وملي الدي ار تيطيح يعني ما تيبقاش خدام، فالبي دي ار كيولي هو الدي ار. داكوغ. هذا هو الكونسيبت ديال الدي ار والبي دي ار. الوغ دي ار بي دي ار كرياوهم باش ينقصوا من الترافيك اللي كتخلقوا لي ميزاجور، اللي كيخلقوه لي ميزاجور ديال لو اس بي اف في الشبكه ديالنا. داكوغ. بالنسبه لي زوطخ روتور فهما كيتسموا دي ار ادرس. داكوغ. دابا نشوفوا كيفاش تيتسيليكسيونا دي ار، كيفاش يعني في واحد الريزو عندي 3 ولا مثلا عندي 20 روتور، فكيفاش غادي يقول بلي هذا هو الدي ار. داكوغ. اول حاجه قالك بوكوا دي ار بي دي ار اس بي اف pour gérer le nombre de contiguïté. Pardon, non, alors, participer à la sélection du retour désigné DR. Alors, كيفاش تختار DR dans un environnement de réseau local LAN à accès multiple. يعني في l'accès multiple ديما تنقولوا l'accès multiple حيتاش الا كان بوان فانا ما نحتاج دي ار وبي دي ار في المعلومات ديريكتوم، غتمشي عندها ميساج واحد غيمشي لهاد الجهه، وبالتالي هذا غادي يبقى يرد عليه وهي غاديه، مغاديش نحتاج دي ار او بي دي ار. داكوغ. Dans un environnement du réseau local à accès multiple, le choix de retour désigné, يعني الرetour désigné هو الDR, s'effectue lors de l'établissement initial des réseaux OSPF. Lorsque les liens OSPF deviennent actifs, les périphériques de routage configurés avec la priorité plus élevée devient le retour désigné. Alors كيختار الدي ار على حساب البريوريتي ديال الروتور. بالنسبه للبريوريتي فاش في يلاه كيديماري الروتور فهو كيكون عنده واحد البريوريتي، وبالتالي ملي كيكون البريوريتي كومان en supposant qu'aucun priorité ne soit configuré ou qu'il y a un à écho. Le retour dans l'ID est le plus élevé devient le retour désigné. Le périphérique routage dans l'ID et la deuxième plus élevé devient le routage désigné du secours BDR.
الوغ قال لك اول شيء تيعتمد عليه باش يحدد دي ار، فهو تيشوف بريوريتي ديال الروتور. اعلى بريوريتي عند الروتور، يعني الروتور اللي عنده اعلى بريوريتي كيكون هو الدي ار ديريكتومون. هاد البريوريتي يمكن لك تكونفيكيرها بيدك، وكتكون عنده قيمه باغ ديفو، بالتالي كيكونوا في اول يعني في اول مرحله يلا كيديماري الروتور كيكون عندهم نفس القيمه، فهما متساويين، ما يمكنش ليه يختار على حساب البريوريتي. داكوغ، ما يمكنش ليه يختار على حساب البريوريتي، حيتاش بريوريتي كتكون مساويه، وبالتالي غادي يدوز للمرحله الثانيه. ملي كيلقى البريوريتي متساويه كيدوز للاي دي الروتور اللي عنده اعلى اي دي، فهو اللي كيكون دي ار. داكوغ، واللي كيكون عنده ثاني اعلى اي دي فهو البي دي ار. نشوفوا كيفاش تيحدد الاي دي. يمكن ليا نكونفيغيريها بيدي، يعني هنايا لوردر دو بريوريتي د الاي دي د روتور، يعني كيفاش يحدد الاي دي. بالنسبه للاي دي د روتور يمكن لك تكونفيغيرها مانيوالمون، يعني تدخل الاي دي ديال الروتور، كل روتور تعطيه اي دي. بالنسبه للاي دي هو الاسم ولا التعريف ديال الروتور في الشيما في الريزو، فهي يونيك ما كتعاودش. داكوغ، كيتحسب بحال السميه، بحال لو نود الاورديناتور ديالك. داكوغ، وبالتالي كيبقى معروف في الريزو كامل، وانه كيخدم به. ما يمكنش يكون كيخدم بلا اي دي، ما يمكنش يخدم او اس بي اف بلا اي دي، ولا روتور بلا اي دي. ضروري الروتور يكون واخد واحد الاي دي. فكيفاش تياخد الروتور الاي دي؟ اول شيء يمكن لك تكونفيغوريه، تحط ليه يعني طابي لا كوموند وتحط وتعطيه الاي دي، وهي كتكون عباره على ارقام بحال اي بي فيرسيون 4. هي ماشي ادريس اي بي، ولكن كتعني كتكون بحال هكا مثلا 1 بحال هكا مثلا 1 هكا كتكون الاي دي. الاي دي ديال الروتور يعني غتعطيها على شكل ان ادريس اي بي، ولكن هي ما كتعنيش بلي هي ادريس اي بي، هو كياخدها كاسم. هنايا كنستعمل هاد الاي دي كتعريف للروتور في الريزو ديالي. داكوغ، كنستعمل الاي دي كتعريف للروتور ديالي. هنا نشوفوا كيفاش تيحصل على الاي دي، يعني كيفاش يعطي ان اي دي للروتور. اول شيء قلنا فهو كيتكونفيغيرا مانيوالمون. الا ما كونفيغيريتيش مانيوالمون فهو غادي خصو اي دي، ما يمكنش يخدم بلا اي دي. داكوغ، فهو كيمشي للانترفاس دو بوكلاج. الانترفاس دو بوكلاج لوب باك، الانترفاس لوب باك كياخد اعلى انترفاس لوب باك عندك في الروتور مكونفيغيريها. ما كانت انترفاس لوب باك، فكياخد اعلى انترفاس فيزيك عندك في الروتور. داكوغ، مثلا عندك واحد انترفاس فاز 00 فاز 01. فاز 00 عندها 10001 وفاز 01 عندها 192 168 واحد جوج. غياخد 192 168 واحد جوج ك اي دي للروتور. واخا هي على شكل ادريس اي بي، فهي لا تعني ان ادريس اي بي، كتعني باللي هي تعريف للروتور في الريزو ديالك. داكوغ، كنتمنى يكون مفهوم لحد الان، ونكملوه في الحصه الجايه ان شاء الله. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو هذا، ونشوفكم في حلقات اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.